بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. قال جل وعلا: قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من آثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي. قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما. يخبر سبحانه وتعالى أن موسى بن عمران رسول بني إسرائيل صلوات الله وسلامه عليه لما جاء إلى قومه من موعدة الله تبارك وتعالى ورأى أن قومه قد ضلوا بعبادة العجل، وخاطب هارون بما خاطبه به قائلا له: قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟ فقال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. ثم أتى بالسامري وقال له: قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به، يعني رأيت شيئا لم يره أحد من كل بني إسرائيل عند خروجهم من مصر، وهو أنه رأى شيئا من أثر، يعني يهتز خضرة من أثر جبريل عليه السلام. قال فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها، نبذها في هذا الذهب المسبوك الذي جمعه من زينة القوم عندما قذفوها وألقوها عنهم بنو إسرائيل. أخذ هذا وسبكه وضع فيها وأخرج العجل، خرج وفيه الحياة من هذا فتنة لهم، يعني ليفتنهم الله تبارك وتعالى فيه ويختبرهم هذا الاختبار. قال وكذلك سولت لي نفسي أن هذا الذي فعلته إنما هو من تسويل نفسي، ولم يعني أنه يأخذه من أحد ولم يقرأه ديت، وإنما جاء هذه فكرة جاءته في نفسي على هذا النحو. قال إله موسى فاذهب، طرده من مجموع الشعب وقال له: فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس، لك بقاء أن تعيش وأنت تقول لا مساس، يفر يعني في البراري والقفار بعيدا عن الناس خوفا من أن يمسه أحد، لأن أي أحد يمسه مجرد مس فإنما يقع عليه أي شيء، يقع على جلده كأنما تقع الصخور والحجار والثقل الشديد عليه. فرط الإحساس مرض يعني معروف إلى يومنا هذا. ثم قال له: وإن لك موعدا لن تخلفه. وبالعقوبة، هذا الموعد هو العقوبة الإلهية على ما جنت يداه من صناعة هذا العجل وقوله للناس إن هذا هو إله موسى وأنه هو الله الذي لا إله إلا هو. وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا. قبل ما تذهب شوف، انظر إلى إلهك معبودك الذي ظلت عليه عاكفا، بقيت عليه عاكفا ليلا ونهارا، أصبح ساد لهذا المعبود العجل. لنحرقنه بالتأكيد، يعني تحريق بعد تحريق. ثم لننسفنه في اليم نسفا، يحرق ويصبح حمم يعني تجف، ثم يدق هذا ثم ينسف نسف في اليم، يعني أنه يذرو ذراته في البحر. وهذا كذلك من أعظم الأدلة على أن هذا العجل الذهبي تحول إلى جسد، لأن الذهب إذا حرق
فإنه يبقى المعدن، إما أنه يحمر وهو معدن كما هو، وأما إذا زيدت عليه النار ووضع فيه هذا فإنه يذاب. أما أنه ينسف في اليم نسفة ويصبح يعني ذرات فلا، لابد أن يكون هذا جسد. فهذا دليل على أنه هذا العجل أصبح جسد بالفعل، كما قال الله عجلا جسدا له خوار. ثم لننسفنه في اليم نسفا نذروه في البحر حتى ترى بعينك أن هذا إلهك، هذا مصير هذا، وأن الإله لا يصنع به يعني هذا الصنع. ثم قال للقوم إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو، إنما إلهكم بالحصر الله، إلهكم معبودكم الذي يجب أن تعبدوه إنما هو الله، اسم على ذات الرب سبحانه وتعالى، الذي لا إله إلا هو، لا معبود بحق في الوجود كله إلا هو، فالعبادة له هي الحق، وأما العبادة لغيره فباطل، لأن غيره ما يستحق العبادة، ما في غير الله تبارك وتعالى يستحق أن يعبد، لأن كل ما سوى الله تبارك وتعالى مخلوق مربوب، لا يملك لنفسه نفع ولا ضر، ولا يملك لغيره بالتالي نفع ولا ضر، فكيف يكون هذا إله؟ يعني تكون هناك فرض على الناس عبادته أو طاعته، والحال أنه لا يملك لا لنفسه ولا لغيره نفع ولا ضر. فالمستحق للعبادة هو الله وحده سبحانه وتعالى. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما. صفة عظيمة من صفة الرب تبارك وتعالى تجعل هناك الفرقان والبرهان بين الرب الإله الذي لا إله إلا هو وبين ما يعبد من دونه، أن كل شيء قد وسعها الله علما هي في علم الله تبارك وتعالى. وهذا وصف لا ينطبق بتاتا على أي معبود من المعبودات. كل ما عبد ما هديت، لو ملك ولا رسول ولا شمس ولا قمر ولا ما كان، فإن يبقى علمه محدود. أما الرب سبحانه وتعالى فإنه الذي وسع علمه كل موجوداته، كل الموجودات في هذا الكون فقد وسعها الله تبارك وتعالى علما لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض. وسع كل شيء علما، فلا شيء إلا وهو بعلمه سبحانه وتعالى. انتهى يعني حديث الرب سبحانه وتعالى عن ما قصه عن موسى عليه السلام. وقد ذكرنا في أول هذه السورة أن الله تبارك وتعالى يعني أولا افتتحها بأن قال لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى، هذا القرآن المنزل عليك إلا تذكرة لمن يخشى. أنزله الله تبارك وتعالى تذكرة لمن يخشاه سبحانه وتعالى. وبالتالي هذه الأمانة التي حملها النبي صلى الله عليه وسلم بحمل هذا الدين إلى العالمين أمانة عظيمة، لأنه تذكرة لمن يخشى الرب تبارك وتعالى فيتذكر به ويتخذ طريق الرب جل وعلا. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن العرش استوى، رسالة عظيمة من الرب الإله خالق السماوات والأرض، وأن حملها تشريف عظيم. أن يحملها النبي صلى الله عليه وسلم يحمل هذه الرسالة عليه تشريف عظيم من الله الإله الذي لا إله إلا هو سبحانه وتعالى. وكأن الله تبارك وتعالى بعد ذلك قص على نبيه قصة موسى وكيف حمله الله تبارك وتعالى رسالة يعني إلى بني إسرائيل وأنذر بها، وقام في هذه الرسالة بما قام به وتعرض لما تعرض له من هذه الابتلاءات العظيمة، ابتلاءات متواصلة يعني ابتلي بها موسى عليه السلام بدءا يعني طبعا ما قبل الرسالة، ثم كانت هذه الرسالة حمل بمجرد ما أخذها، حمل لأنه التقى بفرعون أكبر طاغية في وقته، طاغية ظالم في وقته، مع ماضي موسى من قتله الفرعوني وأنه ملاحق وأنه يمكن أن يؤاخذ يعني عند الفراعنة بما جعلوه جريمة سابقة، كما قال له فرعون ألم ربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. فبدأ يعيره ويؤاخذه بأموره السابقة. ثم بعث إلى قوم غلاظ عميان يتبعون يعني حاكمهم بدون دليل ولا بينة ويظلوا على هذا. ثم بعد ذلك ابتلي موسى عليه السلام بشعب كذلك صلب الرقبة،
كما جاء في التوراة: إنكم شعب صلب الرقبة. يعني إقامته على الدين أخذت جهد جهيد من موسى عليه السلام، وكان آخر يعني التوائهم وعوجهم هو عبادتهم العجل، أن عبدوه على هذا النحو، وأن قالوا هو الله، وأن موسى قد نسي أن إلهه هنا وذهب ليعبد الله تبارك وتعالى في الجبل وناجيه، وهذا إله موجود. فرأى من المحن والمصاعب والمشاق أمر عظيم من أعدائه، وكذلك من أتباعه من بني إسرائيل، رأى منهم المتاعب الجمة العظيم. نموذج ومثال، وكأن الرب تبارك وتعالى يقول لعبده ورسوله محمد صلوات الله وسلامه عليه: إن هذه الرسالة التي جاءتك وفي هذا الحمل، يعني انظر لك سلف يعني من الرسل، هذا موسى عليه السلام قد قام بهذه الرسالة برسالة الرب، وقد لاقى في حمله هذه الرسالة هذه الابتلاءات العظيمة. قال جل وعلا لرسوله في نهاية يعني هذه ما قص من شأن موسى عليه السلام، قال: كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق. كذلك كهذا القصص المفصل المبين بكلام الرب سبحانه وتعالى المعجز الحلو العذب، كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. هنا إشادة من الرب تبارك وتعالى بهذا الذكر الحكيم الذي أنزله الله تبارك وتعالى على عبده ورسوله محمد صلوات الله وسلامه عليه. وقد أعطيناك يا محمد من لدنا، من عندنا من؟ الرب الإله، الرب الإله الرحمن خالق السماوات والأرض سبحانه وتعالى الذي له الأسماء الحسنى. من لدنا من عندنا ذكرا للعالمين، ذكر من الله تبارك وتعالى، كلام الله عز وجل المذكر بطريق الرب، المذكر بصراط الرب تبارك وتعالى. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا. من أعرض، من صيغ العموم، كل من أعرض عن هذا الذكر كتاب الله تبارك وتعالى فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه. سيحمل يوم القيامة وزر ذنب خالدين فيه تحت الذنب هذا، سيظل تحت ذنبه هذا حاملا ذنبه حملا لا ينقطع خالدين فيه، وساء لهم يوم القيامة حمل. أسوأ حمل ممكن أن يكون أن يحمل العبد المجرم هذا الذي ترك طريق الرب وترك تذكرة الرب هذا الحمل، لأن ما في حمل أسوأ من هذا الحمل الذي سيبقيه في جهنم بقاء خالدا سرمديا لا انقطاع له. إذا أنت يعني كأن يعني قد جاء النبي صلى الله عليه وسلم رسالة في غاية الخطورة، يعني ماذا يترتب عليها؟ يترتب عليها أمر عظيم جدا، ده رسالة للعالمين، وأي معرض عن هذه الرسالة سيعرض نفسه لأكبر عقوبة يعني موجودة. هذا إشادة من الرب تبارك وتعالى بهذه الرسالة العظيمة التي يرسلها لعبده ورسوله محمد. أنت جايب رسالة، هذا شأنها هكذا في العالمين، مو يعني كتاب أي واحد يقرأه قد يستفيد منه بعض الفوائد، إذا تركه ما عليه منه شيء. لا، بهذه الرسالة أي من هؤلاء الموجودين الذين أرسلت إليهم للعالمين يعرض عن هذه الرسالة، يا ويله يا ويله يا سواد ليله، هذا أمر عظيم جدا. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا. سيحمل يوم القيامة وزر ذنب خالدين فيه، ما في فكة، لا يفك منه، باقي فيه تحت هذا الوزر بقاء لا ينقطع، وساء لهم يوم القيامة. أسوأ حمل يمكن أن يكون سيحمل، هذا شيء لا حمل أسوأ منه، وساء لهم يوم القيامة حملا. ثم بين الله تبارك وتعالى كيف حيكون، كيف سيكون هذا الذي حمل هذا الوزر بإعراضه عن هذا الذكر النازل على محمد صلوات الله وسلامه عليه. يوم ينفخ في الصور، هذا اليوم اللي هو يوم القيامة، يوم ينفخ في الصور، ينفخ
بالبناء لما يسمى فاعله، وقد جاء بأن النافخ ملك من ملائكة الله تبارك وتعالى هو إسرافيل، يلتقم قرن ينفخ فيه فيكون هو الإعلان لهدم هذا الكون. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، هذا بهذا النفخ. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة. يوم ينفخ في الصور يخرب هذا. ثم النفخة الثانية فإذا هم قيام ينظرون، ونفخ ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون لرب العالمين سبحانه وتعالى. ونحشر المجرمين يومئذ زرقا. نحشر نجمع المجرمين فاعل الإجرام، وفاعل الإجرام هنا أكبر الإجرام اللي هو الكفر بالله تبارك وتعالى والعناد والإعراض عن هذا الذكر الذي نزل للنبي صلوات الله والسلام عليه. يحشرون زرقا حال كونهم زرق. الزرقة لون، والعرب تسمي الأسود الغارق في السواد أزرق. فالأزرق هو السواد الغامق الخالص في السواد. وما زال بعض العرب الآن من أهل السودان مثلا الشخص إذا كان أسود شديد السواد يسموه أزرق. وقد أخبر سبحانه وتعالى بأن هذا سواد، كما قال تبارك وتعالى للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون والذين كسبوا السيئات جزاء سيئات بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما. كأنما أغشيت غطيت وجوههم بقطع من الليل، والليل أسود مظلم أسود. فنحشر المجرمين يومئذ زرقا، يعني قد وصلت يعني وجوههم إلى الحد الأعلى من السواد، وهذا يكون من الكمد والغيظ والإشفاق الشديد مما هم مقدمون عليه عياذا بالله من العذاب والنار. ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يتخافتون بينهم. صور الله تبارك وتعالى حالهم، هذا حال أشكالهم. ثم حديثهم يتخافتون بينهم، يعني يتكلمون يعني في الخفوت في السر بينهم. إن لبثتم إلا 10. ما قعدنا إلا 10 أيام في الدنيا، كل عمرنا اللي قعدناه بس 10 أيام، كأنهم 10 أيام ما طول علينا، مر علينا العمر كأنه 10 أيام. فيستصغرون ويحتقرون مدة بقائهم في الدنيا. قد يكون بعضهم مضى 100 سنة، أقل من ذلك من أعمار هذه الأمة، أكثر من غيرهم من الأمم السابقة، بس يروا أن الكل اللي ماكثوه في الدنيا شنو؟ 10 أيام. قال جل وعلا نحن أعلم بما يقولون في هذا الوقت، فالله يعلم هذا الذي سيكون كما هو كائن سبحانه وتعالى. إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما. إذ يقول أمثلهم طريقة، أمثلهم يعني أعلاهم وأفهمهم ويعني أكثرهم تقدير الأمور. إن لبثتم، يقول 10 يا أبويا، ما 10 أي 10، إحنا ما ديت ولا يوم، هو يوم واحد، يعني الذي جلسناه مضى وكأنه يوم واحد. إن لبثتم أي في الدنيا إلا يوما. وطبعا كل هذا استقلال منهم لمدة بقائهم في الدنيا، وأنها ذهبت سريعا كأنها ما مضت. بل أخبر سبحانه وتعالى بأن منهم من يقسم بأنه ما لبث إلا ساعة، ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة، يعني ما لبثوا في الدنيا إلا ساعة واحدة فقط هي التي لبثوها. وجاء أيضا في قول الله تبارك وتعالى ربنا الذي قال كم لبثتم في الأرض عدد السنين قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم، يا يوم يا أقل من يوم، فاسأل العادين
قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فهؤلاء يستقلون ويستصغرون وقت الذي أمضوه في الدنيا، ولا شك أنه هم محقون في ذلك لأنها راحت كأنها ساعة، لأن وقت عمرهم في الدنيا أفنوه في اللعب واللهو وكذا، فذهب كأنه ساعة من نهار. نحن نعلم ما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما. ثم قال جل وعلا ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا. عندما يحدث هؤلاء الناس بالبعث والنشور وأن هذا الكون سيذهب، طبعا تنصرف أذهانهم وأفكارهم المريضة إلى هذه الجبال الشامخات. شو زيلة هذه؟ يقولون شو زيلة هذه؟ ما الذي يرفع هذه؟ ويسألونك عن الجبال، يعني هل هذه الجبال؟ والنبي صلى الله عليه وسلم يحدث عن يوم القيامة وأنه سيكون أرض واحدة ليس فيها علم لأحد، وأنهم يبعثون في هذه الأرض. فكيف الجبال هذه؟ وين تروح؟ أين تذهب هذه الجبال العالية الشامخة؟ ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا. النسف هو أن تتفجر وتتحول من هذه صخورها العظيمة إلى أن تصبح هباءات وذرات صغيرة، كما قال جل وعلا يوم تكون الجبال كالعهن وتكون الجبال كالعهن. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش، والعهن هو الصوف المنفوش. وقال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. أول شيء تكون كالكثيب المهيل الهائل، الرمل الذي يهيل بعضه على بعض ولا يتماسك بعضه على بعض. ثم بعد ذلك الله تبارك وتعالى يكون كهباء تذروه الرياح. فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا. تأتيها الرياح تذروها وقد أصبحت هباء في الجو، وتبقى أرضها قاع الأرض المستوية صفصفا، ما في شيء. الصفصف هو الفارغ، فارغ من كل شيء، لا بقيت صخرة ولا بقيت شجرة ولا بقي شيء، وإنما أبدا قاع صفصف، يعني صافي ما فيه أي يعني علم ولا شيء ظاهر. فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. لا فيها عوج، حفرة يعني نازلة في الأرض، ولا أمت، ولا يعني ربوة وشيء مرتفع من الأرض، بل أرض مستوية، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم إنكم تحشرون على أرض بيضاء ليس فيها علم لأحد. لا ترى فيها عوجا ولا أمتا يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له. في هذا اليوم يتبعون، يعني هؤلاء الناس، هؤلاء المجرمين المكذبين المعاندين الآن في الدنيا يتبعون الداعي. وين يقول لهم الداعي؟ الداعي من الملائكة. هنا يروحوا، هنا اذهبوا إلى هنا، اذهبوا إلى هنا على طول بدون ما يناقشوا، حيث يأمرهم الداعي بأن يسيرهم إلى الجهة التي يسيرون إليها، فيتبعون الأمر دون أي اعتراض منهم عليه. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له. لا أحد يعوج في الطريق بمعنى أنه يميل يمنه أو يسره، وإنما يسير حيث يؤمر بالمسير. وخشعت الأصوات للرحمن. الخشوع بمعنى الخضوع والسكون، أصوات، كل أصوات تخشع للرحمن سبحانه وتعالى، الذي يكون الرب سبحانه وتعالى هو القاهر فوق عباده، وهو يعني المخاطب لهم، لا يتكلم سبحانه وتعالى إلا هو ومن يأذن له الرحمن بالكلام. وخشعت الأصوات للرحمن، كلها سكوت من رهبة الرب جل وعلا، فلا تسمع إلا همسا.
فلا تسمع من هؤلاء القوم الأمم هذه كلها المحشورة إلا همس، والهمس هو الكلام السري، وهو أن يهمس يعني واحد في أذن الآخر فقط همس، خوفا من أن يرفع صوته بشيء. وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يومئذ لا تنفع الشفاعة على النحو الذي كان يظنه الكفار، وهو أن هناك من يشفع لهم، يعني يطلب لهم يعني الحماية، يطلب لهم النجاة من عند الرب تبارك وتعالى، يطلب لهم الإنقاذ، ما ينفعهم أحد يقربهم من الله تبارك وتعالى زلفى، يخاطب الرب تبارك وتعالى في إسقاط ذنوبهم، في إدخالهم الجنة. ما في شفاعة تنفع عند الرحمن إلا بأمرين: إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. إلا من أذن له الرحمن بأن يشفع له ورضي له قول الشافع. فمن أذن له الرحمن في الشفاعة فهذا هو في الشفاعة فيه، هو الذي يعني يشفع فيه، ورضي له قول من الشافع. أو إلا من أذن له الرحمن من شافع، يقول له الله يقيمه كما يقيم الرسل، يقيم الملائكة، الله هو الذي يقيمهم سبحانه وتعالى ويأمرهم بالشفاعة. ورضي له قوله، يعني كذلك أن يرضى قوله، أن يشفع الشفاعة التي يحبها الله تبارك وتعالى ويحددها الله جل وعلا له. أما إذا شفع فيما لا يحبه الله تبارك وتعالى ولا يرضاه الله فإنه لا يقبله، كما جاء في الحديث أن يعني قال النبي صلى الله عليه وسلم: يلقى إبراهيم أباه آزر يوم القيامة وقد سربل بسربال من قطران وقد علت وجه آزر غبرة وقطرة، فيقول إبراهيم لأبيه: يا أبت ألم أقل لك لا تعصني، يعني قلت لك في الدنيا لا تعصني. فقال: يا بني الآن لا أعصيك. فيقول يشفع، يحاول إبراهيم عليه السلام أن يشفع في أبيه، فيقول: يا ربي لقد وعدتني أن لا تخزني يوم يبعثون، وأي خزي أكبر من أبي الأبعد. فيقول الله تبارك وتعالى: يا إبراهيم إني حرمت الجنة على الكافرين، وانظر تحت قدميك فإذا هو بذيخ ملطخ بالدماء، فيؤخذ من قوائمه ويلقى في النار. فهذا لو فرض أن تكون هناك شفاعة في هذا اليوم بقول لا يرضاه الله تبارك وتعالى، قد حكم الله تبارك وتعالى على صاحبه بالنار، فإن هذه الشفاعة لا تقبل. يومئذ لا تنفع الشفاعة على نظام الكفار إلا بهذه الشروط: إلا من آذن له الرحمن ليشفع ورضي له قولا في المشفوع فيه. فإذا قال قولا في مشفوع فيه لا يرضاه الله تبارك وتعالى، كأن تكون شفاعة في مشرك، في من جاء على الشرك والكفر، الله تبارك وتعالى قد حكم حكما لا يرد ولا يستثنى، ما في استثناء يعني من كلام الله تبارك وتعالى: إني حرمت الجنة على الكافرين فهي حرام عليهم، ولو لا استثناء لهذا الأمر قط. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قوله من الشافعين، ملائكة أو رسل. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. يعلم الله تبارك وتعالى ما بين أيديهم وما خلفهم، يعني ما قدموه وما أخروه وما يقولونه الآن وما سيقولونه بعد من كلام هؤلاء الشافعين الذين ظن العرب المشركون أنهم يعني شفاعتهم مقبولة عند الله بكل حال، وهم الملائكة. فيخبر سبحانه وتعالى أنه يعلم ما بين يدي الملائكة وما خلفهم ولا يحيطون به علما. لا يحيطون علما بالله تبارك وتعالى، الله يحيط علما بكل مخلوقاته، وليس هناك مخلوق من مخلوقات الله يحيط علما بالله ولا الملائكة. فالملائكة أنفسهم لا يحيطون علما بالله، يعني لا يعرفون الله تبارك وتعالى ويعلمون الله كما الله جل وعلا. لا يعلم الله على الحقيقة ولا يحيط علما بالله إلا الله سبحانه وتعالى. وأما غيره من كل خلقه فإنهم لا يحيطون علما به، وإنما يعلمون به على المقدار الذي علمهم وفي حدود طاقتهم في العلم. وأما الرب تبارك وتعالى فإنه أعظم وأجل وأكبر من أن يحيط أحد من خلقه علما به. كيف
وما هو دون الله تبارك وتعالى من بعض مخلوقاته لا يحيط أحد من الخلق علما به إلا الله، كالعرش. فعرش الله تبارك وتعالى لا يحيط أحد يعني علما به وأن يقدره قدره لا يقدره قدره إلا الله، فكيف بالله الرب الإله الذي لا إله إلا هو سبحانه وتعالى. يعلم أي الله ما بين أيديهم، أيدي هؤلاء الملائكة الذين يظنهم شفعاء، وما خلفهم، ولا يحيطون به علما سبحانه وتعالى جل شأنه. نقف هنا والحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله الأمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.